السلام البنات، كنتمنى تكونوا لاباس وبصحه مزيانه. اليوم البنات غادي نصوبوا la tarte ديال التفاح ب pâte feuilletée. المهم عندي هنا جوج تفاحات كبار وواحد الكاس ديال السكيده باش غادي نصايبوا الكراميل. دابا البنات درتو فوق العافية باش يذوب لينا هاد السكر ويرجع كراميل. وغادي نزيد واحد النقيطه الماء. صافي البنات نبقاو نحركو حتى يذوب هاد السكر. ضروري نحركو باش ما يتحرقش. صافي البنات غنزيد طريف ديال الزبدة. ندوبو هاد الزبدة مزيان مع الكراميل ونبعدو يدينا البنات حيت كيبدا يطير هذاك السكر. صافي ودابا غادي ندير هذاك التفاح. صافي ندخل فيه هاد الكراميل مزيان ومن بعد نديرو في ال moule اللي غندخل الفران. صافي البنات دابا غادي نديرها في الفران باش يذوب هذاك الكراميل وعاد نقادها من بعد. وهنا البنات طلقت la pâte feuilletée. فاش دابا البنات الكراميل راه كيتقاد التفاح راسو. دابا غندير هذيك la pâte فوق منها ونعاود نرجعها للفران. صافي البنات دابا غادي نديرها في الفران. ها نتوما البنات la tarte ديالنا جات على هذا الشكل.